وي استاذ انا اون لايف استاذ تفضل. تفضل استاذ. السلام عليكم. السلام عليكم. فيما يخص اليوم احنا رانا قمنا فيما يخص قضيه رشيد نكاز في العداله تاع إيداعه الحبس المؤقت. المهم رانا مشينا عند قاضي التحقيق، طلعنا على التهم المتابع بها رشيد نكاز. اولا من بين التهم هذه جنايه المساس بالوحده الوطنيه والتحريض على حمل السلاح، من بينها كذلك جنايه الشروع في التدبير والتخطيط من اجل عرقله الانتخابات الرئاسيه والتحريض على التجمهر غير المسلح. احنا فيما يخص هذه التهم رانا مشينا عطانا دينا رخصه اتصال ومشينا لسجن تم تحويله لسجن القليعه. مشينا للسجن تاع القليعه انه زرنا رشيد نكاز، فهمتني. هو الان والله حاجه اللي حيرني بها وكيسموه نفتخر انه باللي كيسموه عنده معنويات مرتفعه لدرجه ما تصورش، لانك قال لي تاعي واني دخلت للسجن والشيء اللي فيما يخص الاجراءات سقسيتو على الاجراءات، اسكو الاجراءات اسكو نستأنفوا امر الايداع نديرو كذا. قال لي ما دير حتى اجراء وما دير حتى اجراء وما نقابل حتى الدفاع وما يوقفش معايا حتى الاستجواب في الموضوع. قال لك انايا راني قابل الحبس، انايا راني قابل الحبس، راني قابل الحبس. والحبس قال لي كيسموه الشرف ليا اني دخلت الحبس باش الناس اللي كانت تقول يا ودي رشيد نكاز باللي فوالا انه باللي هو تابع للنظام وفوالا ذيك الحمد لله يا ربي انه دخلت للجزائر، دخلت للحبس في الجزائر، وانه باللي اللي يشكك في المصداقيه تاع رشيد نكاز ولا كذا ولا كذا، قال لك الحمد لله انه هذا فخر ليا وشرف ليا، والقضيه تبقى بيناتنا احنا كجزائريين. وانايا دخلت في الحبس بموجب العداله الجزائريه، ما رحتش انه دخلوني الحبس في جهه واحده اخرى وكذا ولا كذا. وزيد قال لك باللي انه ما كان حتى انسان يدخل روحه في القضيه تاعي ولا في الاخرى تاعي، ويوجه رساله للشعب الجزائري انه قال لك باللي انا في معنويات مرتفعه، وانه الشيء اللي يزيدني فخر انه باللي انه قابل الحبس وقابل الحبس، والشيء اللي راهي باغيه الدوله الجزائريه ديرو راني معاه. هذه هي كما قال لك، وهذا ميساج كما قال لك ميساج للشعب الجزائري. وحنايا رانا بصفتو كالمحامي تاعو الشخصي والممثل القانوني تاعو. المهم انا اول حاجه اللي نزيدوا نوروا بها الشعب الجزائري انه قال لك قضيه التحقيق، قال له يا ودي لك عارف التهم اللي متابع بها العقوبه تاعها الاعدام. قال له ما يهمنيش، انا اليوم راني امام كيسموه راني امام العداله الجزائريه، والمهم ما يهمني حتى شيء. وجيت للجزائر وما كان حتى شيء نخاف، كاين ربي سبحانه اللي نخافوا منه. هذا هو الحاجه اللي كما قال لك الاخر. وهذا يزيد كما قال لك تزيد عزيمه وتزيد اراده لهذا الشخص. داكور استاذ دوك عندي بعض الاسئله نسقسيهم لك. راك شفت بعض القناه المأجوره، قناه الشتاء اللي قالوا عليك انك البارحه رحت للسفير الفرنسي ورشيد نكاز عنده جنسيه فرنسيه وعنده جواز سفر احمر وهكذا. واش تقدر تجاوبهم استاذ؟ احنا الشيء اللي نقولوا احنا ما مشينا حتى اللي كيسموه حتى للسفاره ولا ما مشينا حتى لانه انا نهضر لك بصفتو محامي تاعو الشخصي والممثل القانوني تاعو. ما كان حتى اي مؤيد دفاع يدلي بالتصريحات ما عدا اللي ندلي بها انايا. اللي راه يقول لك باللي مشى للسفاره الفرنسيه احنا نقولوا حسبي الله ونعم الوكيل. اللي راه يقول لك رشيد نكاز ما تنزل الجنسيه الفرنسيه، راه ما عندنا وثيقه رسميه ممضيه من الدوله الفرنسيه بانه رشيد نكاز فعلا في 2013 تنازل على الجنسيه الفرنسيه. لكن احنا الشيء اللي نقولوه احنا نقولوا لهذو القنوات نقول لهم ربي يهديكم، ربي يهديكم. انسان يا اخي على الاقل الصدق والمصداقيه، حتى ولا ما تبغوش هذا الناس ما تشوهولوش الصوره تاعو، ما ديروش شي ما داروش. تجي تقولوا باللي المحامي مشى للسفاره الفرنسيه وطلب من السفير الفرنسي وكذا كذا، هذا كله كذب في كذب. انسان واحد الانسان بات قبله ربكم سبحانه. بكل التجربه الانسان والحمد لله راه يقول لك الحمد لله راه في معنويات مرتفعه. انا بغيت نستأنف له امر الايداع تاع الحبس المؤقت، قال لك ما تستأنفوليش. هذه لازم تعاود تاكدها لهم استاذ شهره على انه انت حبيت يعني تكسر الشرع باش تخرجوا من حبس الشارع على برا باش يفهموا مليح الشعب الجزائري. واش قال لك السيد رشيد نكاز؟ انا بغيت نستأنف له امر الايداع الحبس المؤقت اللي المده تاعو 3 ايام من يوم التبليغ، فهمتني.
امام غرفه الاتهام بمجلس القضاء العاصمه، الا هو رفض. قال لك خويا انايا ما دير حتى اجراء، ما دير لي حتى اجراء. قال لك باللي انايا راني قابل للحبس. كي قال لك راني قابل للحبس لانه هو دائما هو اللي يقرر في الملف تاعو، في الاجراء تاعو. قال لك انا راني قابل للحبس، ما ديرليش استئناف، خليني داخل الحبس. حاجه تشرفني اني داخل الحبس. الحمد لله يا ربي ما سرقت، ما ديت رزق الناس، ما درت حاجه مش مليحه، ما ذيك. هذه هي الحاجه اللي نقولوا عليها، هذه هي فيما يخص. واللي الناس اللي تشوفها في الصوره تاعو وتقول لك راح للسفير الفرنسي ودار وعنده جواز سفر وعنده جنسيه فرنسيه هذا كله كذب في كذب. ويزيد يقول لك باللي كذلك ما كفاهمش الامر، يروح يقول لك باللي انه الزوجه تاعو مستشاره في وزاره الخارجيه الامريكيه. احنا نقولوا ربي يهديكم. يعني سؤالي فقط حنكون معك استاذي. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. الزملاء والخوتنا. دونك انا بالنسبه لهذو القنوات اللي يقولوا بلي جنسيه فرنسيه وجواز سفر احمر وزوجته تخدم في الوزاره الخارجيه، علاش كيترشح في 2014 ما قلتوش هكذا؟ وعلاش كيترشح انا في 2019 علاش ما قلتوش هكذا؟ يتسمح حتى كي داو الحبس باش وليتوا تهضروا باللي مرتو تخدم في الوزاره الخارجيه وعنده جواز سفر احمر وعنده دوبل ناسيوناليتي، وكان هضرتوا من الاول. واللي يقول لك ثاني موش في الحبس ولا ما تلاقى حتى مع كريم. لا شوف يا استاذ الكريم، الناس تشكك، الناس امور، ناس ذيك. احنا رانا نعيشوا في واقع ناس تزيف الحقائق تتهم. احنا الرسول صلى الله عليه وسلم ما سلمش من الاذى اللسان تاع الناس. احنا الناس تقول لك باللي فوالا الحمد لله، وقال لك القضيه تاعي ما نقبل حتى اي دوله ولا اي حاجه ولا اي جهه ولا اي اخرى تدخل في القضيه تاعي. القضيه تاعي داخل اروقه العداله الجزائريه. داكور. ولهذا بلغ رساله، لاني البارح شفت مباشر من يعني درت لكم فيديو تسجيل. كان رشيد نكاز عارف انه داخل للسجن، كيجي الجزائر عارف روح بلي يدخل للسجن، ولا هذا بعث لي فيديو مسجل بلي حتى واحد ما يدخل روحه من العائله تاعو كما شفتوه البارحه. وكما كان الحال كي نشرتو هكذاك وزاد كلم خوه. انا الرساله تاعي الله يحفظك الله يسترك ما تدخلش روحك، ما عندك حتى حق باش تدخل روحك ولا او باش تهضر. حنا ماشي تهنينا من عائله البوتفليقه، تجينا عائله الاخرى اللي يهضروا كاع بنفسهم، يجينا السعيد واحد اخر وناصر واحد اخر. ولهذا الله يسترك ما تدخلش روحك، اقعد تماك في فرنسا وارتب بنفسك وارتب بروحك. اما انك تدخل في امور لا يعنيك ما تدخلش روحك، ما تروح تشكي لا لفرنسا لا فيف لا فرنسا لا لماكرون لا لترامب لا لبوتين. اقعد في بلاصتك كيما راك. حنا زيتنا في طريقنا، المشاكل تاعنا في الجزائر خاص المشاكل تاعنا في الجزائر. واذا انت عندك مشكل كما كنت تقول البارح عندك مشكل مع القايد صالح، يا خويا دير خوك كيما راجل وروح لهنايا واشكي بالقايد صالح وشوفوك الا تجي للبلاد ولا ما تجيش. اما انك تهضر في فرنسا وتقول روح نشكي الخارج على جال خويا العزيز، ما تدخل روحك وما عندك حتى دخل. واني درت الفيديو ما كاش الممثل تاعو من عائله رشيد نكاس. تفضل استاذ. هذا الشيء اللي نقوله. انا اللي نقول لك باللي معنوياته والله العلي العظيم والله ما تصورهم. قال لي الحمد لله الناس اللي كانت تقول رشيد نكاس اجو تاع النظام، قال لك هاني مبين يا خويا الحمد لله. وقال لك اعطيت باللي انه حتى الزوجه تاعو ما تدخلش روحها، قعد يفهم ما تدخلش روحك، انه الامر تاعي مرهون بالجزائر باروقه العداله الجزائريه. ما كاش انسان يدخل روحه، ما كان لا كيما يقول لك باللي ناس امنا تابع للامريكان تابع لفرنسا تابع لذيك. قال لك ما كان حتى شيء. قال لك انا داخل العداله الجزائريه محامي انه نهار اللي جاو يحضروا سمعوه في الضبطيه ومن بعد سمعوه في المركز عند الرجوع يهبطوه للمحكمه الدار البيضاء. كي الحق عند القاضي الحق عند وكيل الجمهوريه قال له المحامي، قالوا مانيش قابل محامي، انا قابل ندخل الحبس باش انا قابل ندخل الحبس. الحمد لله يا ربي انه اني قابل ندخل الحبس وما دخلتش هذا الحبس، دخلت سارق ولا دخلت حاجه واحده ودخل الحبس في الجزائر. الحمد لله يا رب. فهمتني؟ هذا ميساج لكم خاوتي الاعزاء، انه الحبس في بلادك ما عندك ما تخاف. راك في بلادك وراك مع ولاد بلادك، ما عندكم ما تخافوا. ولا متوا تموتوا في بلادكم، واللي عنده هضره يجي يهضر هنا في البلاد ما يهضرش في الخارج. هذه الرساله تاعنا خاوتنا. المهم رانا نديروا لكم ان شاء الله نكملوا البروغرام تاعنا ان شاء الله. نروحوا ثاني ايضا باتنا نخلصوا غرامه ماليه، نروحوا ايضا تيزوزوا ايضا نقدموا شكوى اخرى، نروحوا ثاني كليب جاي ان شاء الله نقدموا شكوى كما قال لكم رشيد لاجوندا تاعو. نكملوا البروغرام تاعو ان شاء الله. ميكو غير الخير خاوتنا. رجال دخلت الحبس ورجال ماتت ورجال الاخر. تحوس يا رشيد نكاز اللي جا اللي راهو غير هنا بكا هنا
ما سي با باغي خاوتنا. معليش حنا نقول لكم صامدون صامدون، والناس هذوما الناس تكذب، ولا راهي تقول بلي جنسيه فرنسيه وزوجته تخدم في لي زافير ايترونجير في امريكا وعنده جواز سفر احمر وكذا. نقول لهم يا خاوتي نهلوا الشيطان، هاكو تعرفوا ربي من صفات المسلمين ما كاش الكذب. حرام عليكم حرام عليكم، وعيب علينا تتحاسبوا على جالنا حنايا. يخافوا ربي سبحانه. على الاقل كما قال لكم الاستاذ، حتى وان كنتم تكرهونا وما تحبوناش، ولكن قول الحق ولو كان مرة، قول الحق بالصح، ما تقولوش قول الحق بالدليل، ما تقولوش فقط لانك سمعت، لانك عندك مشكل شخصي معايا. انا الشيطان خاوتنا. حتى انه في قاضي التحقيق ما قالش على انه عامل ولا عامل موزمبيق او الموساد او ديجياسي او باريس او امريكا او بوتين او كذا. لا خاوتنا، والحمد لله يا ربي. حنا كي نجو هنا في الجزائر وعارف روحه بالله يدخل السجن هكذاك وجا. كاين ناس ثاني فكره اخرى اللي قالوا باللي الجواز السفر تاعو لقاوه عنده في كي جا من المطار. ثم خاوتنا على بالك بليكم رشيد الكاس كان عارف بالله يدوه الحبس، يتسمى حتى وين كان حقيقه عنده جواز سفر احمر راكو حابين يجوا به باش يقولوا بني انت عندك دوبل ناسيوناليتي. يا خاوتي نهلوا الشيطان، خدموا شويه راسكم. ايضا دليل اخر، اذا كانت حقيقه عنده دوبل ناسيوناليتي كيف كومون ساسفي تكون عنده بطاقه اقامه؟ دوك خير سواء بطاقة إقامة ولا جواز سفر أحمر وعنده بطاقة إقامة، ما يعني على أنه ما عندوش الجنسية الفرنسية. ورانا جبدنا لكم شهادة الميلاد تاعو خسرها مكتوبة بلي لا بير دو سا ناسيوناليتي اون 2013. واش نزيد لكم بليس كو سا؟ ولا هذا يا خاوتي الجزائريين الله يحفظكم الله يستركم، ما تكذبوش. تكرهني معليش يا خويا، معليش يا خويا، كرهني كيما حبيت. إلا كرهتني ما تحفر لي قبل، ولا حبيتني ما تبني لي قصر، ولكن حرام عليك أنك تكذب. هذه واحدة. ثانيا رسالة ثانية، الله يحفظك الله يسترك الأخ من عائلة رشيد نكاس، ما تدخلش روحك في الأمور السياسية تاعنا. الله يسترك ما تدخلش روحك. ولا كي تروح تشكي بالخارج ولا كذا، حبيت دير كيما بن صالح روح شكي كيما بن صالح، ولكن ما تشكيش علينا حنايا زيتنا في طريقنا. عندنا امور مع الجزائر مع السلطه مع العصابه او سميها كيما حبيت، حنا بيناتنا. معلاش تدخل في الخارج؟ الا الضعيف هو اللي يدخل الخارج. غير اللي ما فيش، سمحوا لي على هذه الكلمه، غير اللي ليس من الرجوله انك تدخل الخارج في امور داخليه. اسكو انت تقدر تدخل رجال في امور الخاصه تاعك في دارك؟ ما تقدرش تقول لي ما نقدرش. اذا واحد ما يدخل روحه واللي راح يشكي الخارج، انا بالنسبه لي ما فيهش الرجوله وما هوش راجل. بون استاذ كلمه اخيره. هذه هي كلمه اخيره. احنا الحمد لله يا ربي، احنا اللي شوف صنت لي لو هذا الانسان كيما راهم يقولوا عامل ولا تابع الحاجه، حنا نجريو باش ندخلوه للحبس. انا نجري لانه انا ما يشرفنيش انسان يخون بلاده ويخون الشرف تاع البلاد ولا كذا، ولا يتعامل مع جهات اجنبيه باش يكسر مؤسسات الدوله كالجيش كالمخابرات كذيك. الحمد لله لانه في الدار كاين عائله في الدار تصيب خاوه في بعضهم بعض ما يتفاهموش، لانه هذا الانسان الحمد لله يا ربي حتى وانه ماناش متفاهمين مع السلطه، لكن انسان عمرنا لا نجيبوا البراني يجي قدامنا ولا نحوسوا هذه البلاد ندخلوها في دوامه ولا نحوسوا نديروا بلبله في البلاد ولا ما نديروش. الحمد لله يا ربي. لا كنا حنا ناويين الشر لهذه البلاد ولا ناويين حاجه مش مليحه، ان شاء الله يا ربي الموت تجي لينا حنا قبل ما تجي لهذو الناس ان شاء الله يا ربي. بارك الله فيك استاذ. كلمه اخيره، رشيد نكاس راه طالع للمورال هكذا باش يريح شويه تانيك بزاف هو كونغا كل خطراوين هكذا باش يروبوزي شويه. قالوا لكم بالنسبه للمحاماه المحامين بارك الله فيهم، الناس بزاف اساتذه اتصلوا بيا الله غالب، قال لكم ما نسحق ماشي يعني من باب الاحترام انه واحد ما يجي يدافع عليه. حكموا عليه 20 سنه، حكموا عليه 40 سنه، حكموا عليه 60 سنه، هو اللي خير هكذايا. المهم دخل الحبس لانه ناضل، دخل الحبس لانه جاته الغيره على بلاده وعلى ثروة بلاده، دخل الحبس لانه قال كلمه الحق، ما دخلش الحبس لانه سرق، ما دخلش الحبس لانه باع البلاد، ما دخلش الحبس لانه قتل الشعب الجزائري، ما دخلش الحبس لانه قتل بوضياف، ما دخلش الحبس لانه هو اللي سرق 10,000 ولا 100,000 مليار دولار هديه. الحمد لله دخل لانه مناضل وقال كلمه الحق، ودخل على باله بالله يدخل وجا البلاد ودخل الحبس في بلاده. يكفيه فخرا انه دخل في بلاده وانه جزائري. خوتنا نتلاقاو في ساعه الخير ان شاء الله، واش يكون جديد رانا نخبروكم ديما. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.